اريد اصارحكم بفد شي شباب، يعني خلاص انتهى الموضوع، وكلمة شباب تعتبر للولد والبنات، okay. قررت افتح chamber، اقصد افتح clan، حلو. المهم المستلزمات المطلوبة على مود تقدر تدخل هذا ال clan: اول شي اربع صور قياس 6 في 8 بكسل، حلو. المستمسكات الأربعة إذا ما كانت عندك البطاقة الموحدة، وتقدر تخفي اسم الأم، يعني عادي، لأن أنا 100% راح أخفي الاسم مال الأم. والشغله الثانية انه تدمج لياهن وتخلي لياهن ب file وتصور لي ال file او تدز لي ال file للدائره. المهم مو هنا المشكله، لان انا ادري لقطاتك اللي راح تصورهن راح تصورهن بيض ومو يم اللعبه، لذلك انا شنو اشوف يعني المعاملة مالتك وال CV، يعني ال CV مكتوب ال KD مالتك، صار لك ايش قد تلعب بوبجي، شنو بعد، شنو ايش كم frame. انا ادري شو يسوون بالفريمات، انت شعليك؟ انا دا اقدم على clan، العب 10 فريمات لو العب 60، 90، 120 الف frame، انت شعليك بالفريمات مالتي؟ العمر ايش دخله بالموضوع؟ ها، العمر ايش دخله بالموضوع؟ يعني مثلا شباب، انا ادور صغار بالعمر وانتهى الموضوع، يعني لا تجيني عمرك فوق ال 22 سنه، ما تفيدني بال clan، حلو. انا ال clan اريده شباب، انا داخل بيه للمنتخب، وبكيفك بعد تريد تقدم، هلا بيك.